السلام عليكم ومساء الخير لكل المتابعين. من أنواع الكيك الكلش طيبة هو السويس رول، بطعمه الطيب والحشوة اللي نضيفها اللي راح تنطي طعم أكيد أطيب. سويتها وياكم بطريقة كلش مبسطة وبمقادير همينة بسيطة. أول شي راح نبدي نحضر وياكم طريقة الكيك. اللي نحتاجه هو 3 بيضات، راح أفصل البياض عن الصفار وأخلط بالبداية فقط البياض، يعني بياض 3 بيضات. أبدي أخفقهم بالخفاقة الكهربائية وبالتدريج أضيف لهم كوب 1 شكر. الكوب 1 شكر تقدرون تقللون من كمية الشكر لأن عندنا بعد مراحل نزين بيها الكيك ونحشيه، راح تكون حلاته يعني زايدة، فتقدرون تقللون من الكوب من الشكر. مثل ما تشوفون خلطت أول شي بياض البيض لحد ما صار عندنا كريمي بهذا الشكل، وراح ننتقل وراها نخفق الصفار. نبدي 3 بيضات قلنا نخفق صفارهم، ونضيف همينة بالتدريج الفانيلا والبيكنج باودر. عندنا ظرف مثل ما تشوفون. بديت أضيف أو خفقت صفار البيض، ضفت وياه تقريبا كوب حليب سائل. الطحين راح نبدأ نضيف تقريبا كوبين طحين، ننخلهم ونضيفهم همينة بالتدريج على خليط صفار البيض اللي خفقناه. ننخل الطحين ونضيفه بالتدريج ونحرك بالخاشوقة لحد ما يصير عندنا هذا القوام الثقيل من قوام الكيك. من بعدها راح نبدأ نضيف بالتدريج بياض البيض اللي خفقناه وصار كريمي، راح نضيفه فوق خليط الصفار البيض ويا الطحين. نبدأ نضيف يعني بالتدريج خاشوقة ونخفق براحة ايدنا بالخاشوقة بدون خفاق كهربائي. نبدأ نحركها بالخاشوقة شوية شوية لحد ما تمتزج كل المكونات بهدوء، حتى ما تطلع عندنا كمية الهواء اللي حصلناها بخليط الكيك وبياض البيض وصفار البيض اللي خفقناهم بالبداية. مثل ما تشوفون خفقت كل كمية بياض البيض ويا خليط صفار البيض ويا مكونات الطحين وباقي المكونات، خفقتهم لحد ما حصلنا هذا القوام المناسب جدا للكيك. هنا بديت أوزع خليط الكيك بصينية الفرن، بما أنه نريد نسوي سويس رول فوزعتها بطبقة خفيفة جدا، وخليت ورق زبدة بصينية الفرن. وهنا راح أدخلها للفرن اللي مشغلته قبل ربع ساعة وحار. أخليها بالرف الوسط، أتركها تقريبا نص ساعة أو تقريبا 20 دقيقة، لأن مثل ما قلنا لكم إنه الطبقة خفيفة راح تستوي بسرعة أو تنشوي بسرعة. طبقة الكيك مثل ما تشوفون واستوت وصارت بهذا اللون الحلو والمميز. راح أخذها وأطلعها مباشرة من الفرن. مثل ما تشوفون هذا شكلها صارت ومستوية، واختبرتها من كل جوانبها انه مستوية وتمام. هذا شكل الكيكة جهزناه وياكم مباشرة. هي ودافية او هي وحارة راح ابدي الفها بهذا الشكل وبورق الزبدة. هي لازم هي وحارة تلف حتى لا تتكسر عندكم اذا بردت. مثل ما تشوفون بهذا الشكل لفيتها، وهسه راح اخذها واخليها بالثلاجة لحد ما تبرد تماما. لحد ما نترك الكيكة تبرد تماما حتى نقدر نحشيها ونزينها. نبدي نحضر الحشوة أو التزيين المناسب اللي تحبوه انتو أو حسب ذوقكم. أنا هنا خفقت كريم شانتيه تقريبا كوب 1، خفقته ويا ماي بارد كوب 1 لحد ما صار هيش كريمي. وعندي مربى تلتين اللي هي راح أحشي بيها الكيكة، كيكة السويس رول. مثل ما تشوفون فتحت الكيكة وبردت تماما، أتأكد إنه هي باردة. أفتحها من ورق الزبدة وأبدي أسوي بها طبقة الأولى، أحشيها أو أدهنها بمربى تين أو أي نوع مربى أنتو تحبوها. الطبقة الثانية راح تكون هي إضافة الكريم شانتيه. أسويها طبقة ثانية أوزعها على كل الكيك وأتجنب أطراف الكيكة، لأن بعدها راح نبدي ألفها بهذا الشكل. ألفها على شكل السويس رول
تكون جاهزة بهذا الشكل. أما الوجه همينة راح نغلفه بالكريم شانتيه. التزيين مثل ما قلنا لكم إنه حسب رغبتكم. أنا هنا عندي الكريم كراميل الصوص، راح أبدي أغطي بيها الكريم شانتيه بهذا الشكل البسيط جدا. المهم إنه طعمها راح يكون عندكم مميز وطعم لذيذ، وشوية نوع من أنواع التغيير عن أنواع الكيك العادية اللي دائما نسويها. وزعت عليه قطع من الشوكولاتة همينة كانت عندي، وهذا شكلها النهائي، شكل كيكة السويس رول. سويتها وياكم بكل سهولة وبكل بساطة، وحشيناها بمربى التين وزيناها بهذا الشكل الجدا بسيط. قطعناها وراح نقدمها، وسهمنا وسهمكم العافية. أكيد أمنياتي إنه ما تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات بالقناة حتى توصلكم كل الفيديوهات الجديدة اللي ننزلها. شكرا لكم ومع ألف سلامة.